السلام عليكم متتبعي الكرام والمشاهدين، تتواجدوا في سوق عين عوده في marché. الدجاج الحي والمذبوح. شحال الدجاجة؟ 20 درهم. ثمن الدجاج الحي 20 درهم. تبارك الله، هذاك الشيء راه نقا والجودة. يا بجميع المناسبات. خاصك محمد الطاجين المقله. ها؟ شحال ثمن هنا خويا؟ 90 هذه. هذه 90. 90. وهنا؟ هذا 120. هنا 50 درهم. 50 درهم. هنا 25. 60 درهم. لويزي 60 درهم. طون 30 درهم. 30 درهم. سردين؟ سردين 15. شحال ديال الخيشة شحال؟ 20 20. كبيله؟ كبيله 15 بغليظ. 15. شحال خويا تما؟ شحال تما عندنا مجموع؟ شحال مجموع؟ 12. 12 ثانية. ورتب شي شوية في الثمن. 2100. 2000. عطية 2000 يلاه، عطية 100 درهم. مرحبا بالمشاهدين والمتتبعين الكرام، تتواجدوا بسوق الحوت العين عوده. شحال داير السرديله مول السردين؟ 300. 300. هنا ولي 300. السردين 300. 300. هذا شحال؟ 30 درهم. 30 درهم. هنا اقرب هذا اللي فوق منا لويزي. لويزي. وهنا poigeon. poigeon شحال داير؟ 30. poigeon على جوج ديال les marques، ياك؟ جوج الماركات في ال poigeon. بحال بحال. ها؟ بحال بحال. واللي فوق 25. 25. 30 درهم. وهنا شحال بويدرا؟ 30 درهم. هنا 30. 30. هنا ولدي 20 درهم الشطر. هنا 20 درهم كبايله 240. راه امينه عبر لي هذيك شحال ديال كبيرة. طونه طونه. هذيك. واش هذيك؟ اللي كاينه صاحبي كل خلاف ديال فوق صاحبي كيشوف العين جاي كيشوف العين. هو كل شيء عمي قول عمي. السلام عليكم. مرحبا. اهلا وسهلا. الله يسهل عليك. ça va مزيان؟ الله انت يحفظك. بخير؟ عمي. هذه الامور. بخير الساعة، الله يسهل عليك. تخدم في سوق السمك؟ ضروري عمي. عين عوده. ضروري يوميا. وكاين شي حوت مزيان ولا؟ لا، مليحة العمي، ما تساعد العواشر هادي. إيه. كاين الحوت مليح مزيان. والاثمنه كي دايرة؟ الاثمنه شوية مرتفعة ولكن مناسبه. ياه. ما بين وبين، يعني كاين الثمن والحوت زوين حتى هو ماشي. يا تبارك الله، الحمد لله. زوين. ها؟ كاين الجوده كاين كاينه. انت تخدم غير في هادشي ديال التنظيف، ياك؟ التنظيف. النقية. كامل تنخدم فيه. تبارك كامل. الله، تبارك الله عليك. يعني السمك طري زوين. تبارك الله عليك. ديما حتى أنا فيه. النظافة تكون مزيانه. ضروري النظافه، تنظف الحوت ديال عباد الله، يديروا لك شي منظف. وانت انا تنعرفك انت من سنوات انت تخدم هادشي ديال 8 سنين وانا في الحرفة. تبارك الله، انا تنعرفك. 8 سنين. خالد العماري، مدينة عين عودة. تبارك الله عليك. الحوت مرحبا بك عندنا في ال marché عين عودة بويدرا. تبارك الله، عند بويدره. عند بويدرا، عبد كبير. إيه. ها النظافة، كل شيء قدامكم يا عباد الله. ها انا، ها التنقية، اللوز، صحتكم. ها انا ميمي، ها انا اخويا، ها انا. بغا الحوت مرحبا به عندنا. يلا مرحبا مرحبا، قول الناس مرحبا وزيد قدام. يلا امين، يلا امين، قول الناس مرحبا وقول لهم الحوت طلع. متتبعين في القناه. مرحبا بهم. هاك يا أخي، هاك. لا، نشوفوا نشوفوا ندخل. وقفني الجنوب، حتى شنو وقفني في الجنوب. سوق السمك بعين عوده. ها السردين كبايله. سردين وكبايله. والوليد شاد البيض. انت قول لي يا ولد محمد، تبارك الله عليك. ايوا مزيان أسيدي، نعاود تبارك الوليد الله عليك. شوية. ايه، ضروري متعود الوالد، وهذا هو السن ديالك فاش تخدم مع باك وتعاونو. خليه بوحده. ها. واش خليه بوحده؟ ما يمكنش، شوية من العوين والعمل ولدي مزيان في رمضان، العمل عباده ماشي. 30 درهم قادين اخويا، قادين اخويا مليح. طون شحال داير ولدي؟ 30 درهم دايرة. شحال تفاح خويا؟ 20 درهم. بنان 10 درهم. تبارك الله، الجودة هذاك الشيء. السلعة منين اخويا الحبيبة هذه ديال التفاح، البنان؟ درهم اكادير. تبارك الله. ميدلت تبارك الله. خيرات الله تبارك الله اخي. L'avocat بعويد 30. بعويد 30 درهم. بعويد 30 درهم. والكيوي الحبيب شحال؟ هضر مع السيد على الكيوي اخويا، راه معاك مباشرة. الله يحفظك ليا. راه مباشرة. اهلا وسهلا. والحبيب البعويد هنا شحال؟ هذا هذاك 40 درهم. والكيوي عاش خويا هنا؟ كيوي mangue 30 درهم. اناناس 25 درهم. هنا خويا الحبيب هذا الكاكي 45 درهم. هادشي مستورد اخي ياك؟ كلشي على المستورد هادشي. غير بنان وتفاح. الله. وهذاك هو الربا عندك. هذيك 60 درهم. 60 درهم. السمية الحبيب السمية رشيد. اللي بغى شي حاجة ديال ال dessert من الجودة الرفيعة عند رشيد في عين عوده امام ال marché. مرحبا. من الاجود الانواع ديال ال dessert عندي. ما كاينش شي واحد اللي تيدير ال dessert بحال هذا السيد هذا. رشيد تيجيب السلعة top. اللي بغى شي مرحبا. سلعه مرحبا به. الرجل الطيب، السلعة المستورده، السلعة ديال المغرب، كلشي تبارك الله عليه. انا تنعرفو من زمان تيجيب السلعة الجودة. عاوتاني غتبدا البطيخ ديال العرايش ويجيب لكم الحرشه الدلاح. تنتقدى من عندك ديما خير رشيد، راك نسيتيني. ها والحرشه ما كاينه 6 كيلو 7 كيلو. ها شرينا النخل عندي شي واحد ياك. براك بنان.